السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدين ديال قناة حسنية فلوق، خوتي وخواتاتي، العائلة الطيبة، نتمنى تكونوا راكم بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف اللي انضمتوا للقناة ديال حسنية حميد. كنبغي نقول لكم مرحبا والف مرحبا بكم وشكرا جزيلا لكم. هنا خوتي وخواتاتي هذا هو الفيديو اللي قلت لكم، كنت في مدينة العيون الصحراء المغربية وكنت كنبدا الخدمة مع الفجر كما شفتوا. هنا صورت لكم برا، والصراحة واخا كنت غريبة في المدينة وجديدة في المدينة، ولكن كانت عندي واحد القوة وواحد الشجاعة، ما كنخافش واخا كنفيق في الفجر بوحديتي. حميد كيدخل القهوة باش كينضي المسائل ديالو، كيجفف القهوة، هو كان كيخدم في القهوة، وكما قلت لكم انا كنت كنخدم في الحرشه والمسمان، والمهم داكشي اللي كنت كندير راكم شفتوه. وانا كندخل المحل يعني اللي فين خدامه انا، هو كيدخل المحل الاخر اللي فين خدام هو. والحمد لله يعني كافحنا وحنا مازالين كنكافحوا، والحمد لله. الصبر صبر حبيب الله كما كنقول لكم دائما، اللي كيصبر اكيد الله سبحانه وتعالى ما غاديش يضيعو. وانا تايقه في الله وثقتي في الله كبيرة، مهما ضاقت الله سبحانه وتعالى غادي يفرجها. شحال ما طال الظلام وشحال ما طال الليل غادي يصبح النهار، شحال ما طالت العذاب ديال حسنيه فلوق غادي يجي واحد النهار اللي ربي الحبيب غادي يحن عليا وغادي يسهل عليا. وحتى الا ما حنش عليا الله سبحانه وتعالى في الدنيا كما كنقول لكم دائما، اكيد ربي الحبيب غيعوضني في الاخرة، وإلا عوضني في الاخرة كما كنقول لكم دائما غادي يكون احسن. وشكرا لكم بزاف خواتاتي الغاليات وخوتي اللي دخلتوا للقناة ديال حسنيه حميد، هذه القناة ديال الزوج ديالي، الله يشافيه الشفاء العاجل باذن الله سبحانه وتعالى، ويشافيه مسكين وينوض لوليداتو وينوض يخدم على وليداتو وينوض ينوض على رجيلاتو. هذا هو اللي كنتمناو له الشفاء العاجل، وانتم المغاربة كاملين كتمناو له الشفاء، والجزائر وتونس والدول العرب بصفة عامة كلشي الناس كيبغيو له باغيين له الشفاء. الحمد لله والشكر لله. خوتي وخواتاتي هنا خواتاتي كما كتشوفوا من بعد ما كندخل اول حاجة كنديرها هي كنصايب الحرشه، هي الاولى كنبسبس الحرشه وكنردها على طرف على جنب، حيت الحرشه هي الاولى اللي كيطلبوها لي الصباح. وعاد كنبقى نصايب الكيكات، كنبقى نصايب حاجة مور حاجة حاجة مور حاجة. كنت صراحة دايرة واحد النظام اللي منظم قسما بالله خواتاتي، الا كنت منظمة الخدمة ديالي يعني كنت كنمشي في واحد النظام اللي هو زوين. هاوك حميد مسكين من مورايا كيدير لكم bye bye، دخل عندي المحل وغادي يمشي، يعني غيطلع ليا وغيمشي. وصافي اخواتاتي الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم، ونتمنى منكم التشجيعات وال partage مع الحباب والاصدقاء، وينوض حميد يلقى القناة ديالو وصلات العشراكه. يلا اخواتاتي ما طلبت لكمش بزاف وطلبتها 10K، دابا راها 6K وقريبه 7K ان شاء الله، وبشويه بشوية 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 حتى نوصلوا ان شاء الله يا ربي. وربي كبير ورحمته واسعة، والانسان الصبار حبيب الله، وربي الحبيب مازال غادي يحن علينا ويحن عليكم ويحن على اي واحد كيتمنى شي حاجة. غير نوصيكم اخواتاتي بالصبر، الصبر ثم الصبر ثم الصبر، الصبر مفتاح الفرج. الانسان اللي كيصبر اكيد ربي الحبيب كينال، اكيد ربي الحبيب غيحن عليه، اكيد ربي الحبيب غيعطيه الرزيق اللي كيتمنى ويوصل للاحلام. غير كما كنقول لكم دائما الانسان يكون ما كياديش الناس، ويكون قلبه طيب، ويكون مسامح، ويكون ما كياكلش متاع الناس، ويكون كيجيبها بعرق جبينه. والحمد لله دائما وابدا. والله يسهل عليكم اخواتاتي، والله يحفظكم من شر الخلق، ويحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع الامة الاسلامية. ونخليكم مع شوية الموسيقى، عييت بالهضره سمحوا لي بزاف، نخليكم مع شوية الموسيقى ونرجع معكم. وشكرا لكم اخواتاتي الغاليات، ونتمنى منكم تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، فضلا منكم وليس امر مني. لكل من يخطئ في حقي أو يخطئ في حق أي إنسان قد أعفو عنك لوجه الله، لكن لا تطلب مني أن ترجع إلى مكانتك التي كنت فيها. أنا أسامحك لوجه الله، تخطئ أقول سامحك الله وعفى الله عنك، لكن لا تجي تقول حطني في المكان اللي كنت فيه. كيف أضعك في نفس المكانة وقد جرحتني وآلمتني وآذيتني واتهمتني وظلمتني ربي؟ لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما كان وحشي من قتل؟ قتل حمزة، والنبي صلى الله عليه وسلم بكى لأجل حمزة وحزن، وقتله قتلة شنيعة، أخذ الرمح وقتل القصة الشهيرة حتى أخرج كبده وأكل منها وقطعه. لما أسلم وحشي كان يصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم، قال قولوا لوحشي يغرب عني ولا يصلي خلفي فإني لا أطيق أن تراه عيني أبدا. أنا ما أقدر أشوفه ذابح حمزة، لا زالت النفس تعبانة، لكن العفو عفونا والسماح سامحنا، لكن لا تطلب أن تكون في المكانة التي كنت فيها. وهنا خواتاتي كما كتشوفوا كنت كنعجن في العجانه، كانت داك المحل كانت عندهم فيه العجانه اللي كنت كنخدم فيه، كنعجن فيه البطبوط. هنا درت البطبوط الصباح، كنت الصباح كندير الحرشه وكندير البطبوط، وهادشي اللي كنت كندير الصباح. والمسمن كنت كنديرو حتى العشية، المسمن والملاوي وداكشي زعما كيوجد لي العشية، حيت ما كينصنيش الحال، حيت بوحديتي ما كانش كينصني حنا باش نخدم كلشي للصباح. يعني كاع ال maximum ديك 11 12 بحال هكاك صافي كيبدا يوجد مثلا الكيكات مثلا البهله. يعني كنت منظمة الوقت ديالي، وكنت كنصايب حاجة مور حاجة، حاجة مور حاجة، حاجة مور حاجة، القراشل، البريوش، البهله، الحرشه، المسمن. هنايا كنعجن البطبوط ديال الصباح، البطبوط ديال الصباح كنت كنعجن غير شوية، المهم غير هادشي اللي كتشوفوا دابا. هنا راني مقابله الماكينة راها كتعجن وصافي اخواتاتي، وراني كنهضر معكم، واي حاجة كنت كنشاركها مع المتابعين ديالي العزاز. وكنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف، وزيدوا شجعوا اختكم حسنيه في قناة حسنيه حميد وفي قناة حسنيه فلوغ، وحنا الحمد لله عائلة وحده. والله يحفظكم ليا اخواتاتي العزيزات الغاليات الفنات اللي كتشجعوا اختكم حسنيه بالكومونتيرات الزوينين ديالكم، وكتقولوا لي شكرا اختي حسنيه، كتعطينا الطاقة الايجابية مهما الظروف اللي انت كتمري منها ومهما المشاكل اللي انت كتمري منهم، واخا هكا كتضحكي. وخليتوا لي في اخر فيديو في قناة حسنيه فلوغ كتقولوا لي حسنيه نتمنوا نشوفوك دائما ضاحكة. كنبغي نقول لكم الحبيبات ديالي الغاليات ديالي الوريضات ديالي التميرات ديالي، كنبغي نقول لكم ربي يحفظكم ويستركم ستر الدنيا وستر الاخرة. الله يحفظكم ليا والله يحفظكم من العين، لان حتى نتوما راكم صحاباتي وخواتاتي وميماتي وكل شيء فيكم، حيت بصح كتبغيو لي الخير بحال الام ديالي، وكتبغيوني بحال وليداتي وبحال الام ديالي. ربي يحفظكم ليا وربي يسهل عليكم. هنا خواتاتي راه كنقرص الحرشه، يعني خليتها حتى عجنت البطبوط وعاد جيت باش كنقرصها باش طيب وصافي. خواتاتي كما قلت لكم كنت منظمة الوقت شوية مور شوية، شوية مور شوية، ونتمنى ان شاء الله يا ربي تزيدوا تشجعوا اختكم حسنيه ونزيدوا القدام كاملين ان شاء الله يا ربي. ومازال الفيديوهات جايين زوينين بزاف، ومازال بزاف ديال الحوايج اللي غنعطيكم. يعني انا خاصني غير شوية ديال الماديات، يعني الحمد لله في دراعي ما نعطيو، زعما قاده نعطي بزاف ديال الحوايج اللي زوينين، وخاصني غير شوية ديال الماديات الا تحركت لي القناة وكنت كندخل منها واحد المدخول، قادرة ندير لكم فيديوهات اللي زوينين، فيديوهات اللي الطاقة الايجابية اللي غتستافدوا منهم، فيديوهات ديال التحفيز، فيديوهات ديال التنظيم، فيديوهات ديال بزاف. يعني حسنيه فلوغ عندها ما تعطي، غير شوية الماديات هما اللي عندي ناقصين. اما الا كان الماديات ديالي مزيانين وكانت القناة محركة وكنت كنشد منها واحد المبلغ اللي يكون زوين، اكيد ان شاء الله غيجيو الفيديوهات اللي زوينين بزاف، وانا متاكدة غادي يعجبوكم. وانا راكم عارفيني، يعني الناس اللي قدام معايا راهم عارفيني انني انا واحد الانسانة اللي طبيعية وعلى طبيعتي، ما كنتصنعش داكشي اللي كنبينو عادي، ما كنتصنعش، ما كيعجبنيش الكبر، ما كنتكبرش مهما كانت الظروف، يا مزيانه يا خيبه، jamais انني نتكبر واخا نوصل فين ما وصلت، لان الكبر غدا يوم القيامة المتكبر غدا يوم القيامة كيبعد الصغيور، وانا jamais غادي نتكبر و jamais انني نوصل ونتكبر، jamais. هذه هي اللي ما عمرها ما تكون. حسنيه غتبقى طبيعية وغتبقى شعبية وغتبقى بنت الشعب حتى لاخر نهار في حياتها. وشكرا لكم اخواتاتي الغاليات، والله يحفظكم ليا، وانتم عارفكم انكم كتبغيوني وكتبغيو لي الخير وباغيني نوصل. زيدوا شجعوا اختكم حسنيه، وربي الحبيب غادي يعاونكم حتى نتوما، وغادي يوقف معاكم، وغادي يعطيكم ربي ما تمنيتوا، لان الدعاء ديال اختكم حسنيه اللي في السجود اكيد الله سبحانه وتعالى غادي يستجبوا. طموحة أنا، تعلمت تسلق الجبال لا ليراني العالم، تسلقتها لأرى أنا العالم من فوق. أنا ابنة الأرض والتعب، لم أخلق وفي فمي ملعقة من ذهب. منذ زمن بعيد ما عاد يخيفني الفشل، فقد انتشلت سيف العزيمة من الأرض لأخوض معارك شامخة وتماما كالسهم. حتى وإن عدت خطوة للوراء سأنطلق بكل قوة لأحقق ما أريد، ولن أقبل بأقل مما أستحق. صحيح أنني ظلمت، خذلت، كسر قلبي مرارا وتركت يدي كثيرا، لذا قررت أن لا أعطي مفاتيح قلاعي لأحد، ولن أسمح لوهج الرغبة أن ينطفئ داخلي أبدا. فقد أقسمت لدموع ذات ليلة أنني لن أنهزم، فلا تراهن علي، أنا امرأة تحكي عن جراحها وهي تبتسم. وهنا البنات كما كتشوفوا راني كنعبر البطبوط ديالي، هانتوما كما كتشوفوا كنعبر وكنحط ضروري العبار، يعني اي حاجة العبار. وإلا لاحظتوا فيا انا واحد القاعدة كيعجبني نعبر الحاجة، يعني واخا حتى دابا في الدار الا بغيت ندير شي حاجة نقدر نعبرها، ما كيعجبنيش ندير شي كبير شي صغير يجيني شي كبير شي صغير. انا الا بغيت ندير هكايا شي حاجة في الدار كيعجبني نعبرها، مثلا الا بغيت ندير الملاوي، الا بغيت ندير المسمن، الا بغيت ندير هكايا حلوة، ولا بغيت ندير ريشبوند ولا اي حاجة كنعبرها، وكتجي واحد كتجي مساوية. مثلا ريشبوند الا درتيها وعبرتيها كتجيك مساوية، وحده بحال وحده، وحده بحال وحده. الا حطيتيهم في الطبسيل كيجيو عاطين واحد المنيظر اللي كيكون زوين، يعني كيكونوا داك الميزان هكايا صغيور كيديروا يمكن شي 60 درهم. انا باش كنت خديته فاش كان عندي المحل في صفرو كنت خديته بشي 60 درهم من عند droguerie، كتاخذو ب 60 درهم. زوين هذاك كيكون عندك في الدار كتعبري به مثلا الحلوة، غير هي صعيبة باش انك ديري الحلوة وتبقى تعبري بالوحدة، ولكن بحال هكا مثلا الناس اللي في الدار تعبري راسك، يعني ضروري كيخصك العوينين. بحال دابا مثلا الانسان اللي كيصاوب commande او لا الحلوة ديال المناسبة شوية غادي صعيبة باش تبقى تعبري، ولكن كيكون عاوتاني العوين، كيكونوا جوج د العيالات ولا ثلاثة، ولا شي كيعبر شي كيكور شي كيقطع، يعني كيكون العوين. ولكن غير كتصايبي هكا الحاجة اللي غير اللي كنتي وليداتك في الدار كتكون قليله، عبريها باش كتجيك متساوية. وان شاء الله مازال كما قلت لكم الفيديوهات اللي جايين غيكونوا احسن ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. ونتمناو يا ربي غير الشفاء للزوج ديالي وينوض على رجيلاته، والشفاء ليا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي، تشافي كل مريض يتألم ولن يتكلم. الله يحفظكم ليا خواتاتي والله يسهل عليكم، وشكرا جزيلا لكم على ال partage ديالكم، على les vidéos ديالكم، على اللايكات ديالكم. الحمد لله في نهار واحد وصلت قناة حسنيه فلوغ، او وصلت حسنيه حميد تزادت واحد K ديال les abonnés. اللي كنبغي نقول لكم مرحبا بكم اخواتاتي، اجيو عندي من حسنيه فلوغ الحسنيه حميده، مرحبا بكم. والدار راها داركم، غير كاين بيت النعاس والصالون حسنيه فلوغ الصالون وحسنيه حميد البيت. اجيو من البيت الكلاس للبيت النعاس للصالون، تساراو في الدار كيما بغيتو، الدار راها داركم اخواتاتي الغاليات. الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم. وغنقول لكم بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم، وشكرا جزيلا لكم. واختكم حسنيه اي حاجة دارتها كتشاركها مع المتابعين، ومرة كنحط لكم هكايا فيديو من الاقدام، مرة كندير لكم فيديو جديد، مرة كنوع لكم شي شوية، حيت دابا شوية الظروف ما مساعدانيش باش نصور يوميا وباش نحط يوميا، وخاصني شوية كما قلت لكم الماديات باش نتحرك، باش بزاف ديال الحوايج. يعني الا تحسنات الامور وبقات المشاهدة مزيانه وطلعت لي المشاهدة وبقاو les vidéos كيضربوا لي 100 K، يا ريت. كنتمنى شي نهار الفيديو نحل عينيا ونلقاه وصل 100 K، 100 K في 24 ساعة، يا ريت يا ريت يكون فيديو عادي ديال الروتين ويوصل لي 100 K. هذا هو الحلم ديالي، ولكن الحلم غادي يصبح حقيقة بالتوفيق من الله والمجهود ديال المتابعين ديال حسنيه فلوغ وحسنيه حميد. انا تايقه فيكم وتايقه في المغاربة، الا داروا اليد في اليد اكيد غادي يوصلوني. وشكرا لكم والله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم، وبسلامه عليكم وتهلاو في راسكم، وخليكم مع شوية الموسيقى وما دوزوش الفيديو عافاكم اخواتاتي من الاول حتى الاخر، وغتاخذوا الاجر وغتاخذوا الدعوات ديال اختكم حسنيه. هنا كما كتشوفوا اخواتاتي من بعد ما قرصت البطبوط ديالي جيت كنقطع الحرشه. هنايا كانوا كيقطعوا هكايا ماشي بحال هنايا في الداخل كنخليو الحرشه هكا حتى كيبغي شي واحد عاد كتقطع تما، لا كنا كنقطعوها هكا وكنديروها في البلاطو ونغطيوها بالسلوفان ونخليوها في الفيترينا. كذلك عاوتاني الكيكه كنقطعوها ونديروها في الفيترينا، يعني غير كيجي شي واحد صافي كدير لوها شنو بغاها شنو بغا. كانوا عندي الكرتونات كنت كندير لهم فيهم الكيكه والحرشه كنديروها في ميكا. يعني هذه كل مدينة والطريقة ديالها وكل مدينة وكيفاش كيديروا، يعني راه ماشي بحال بحال، كل مدينة في شكل. هنا ندى مسكينه راه كانت كتغسل لي الماعن، كانت حتى هي مسكينه هزه معايا واحد الحمل كبير. ندى بنتي مسكينه تبارك الله عليها ما شاء الله، ربي يحفظها لي من العين. حتى هي مسكينه غير كنكون انا معذبة حتى هي كتعذب، غير كنكون انا مرتاحة حتى هي كترتاح، كتعاونني مسكينه. وكانت كتغسل لي هكا مرة الماعن، وكانت غير كتكون ما قارياش كتجي عندي كتعاونني ولا كتطلق معايا المسمن، واخا مسكينه صغيرة حتى هي تعذبات معايا. ولكن كنتمنى الله سبحانه وتعالى يعطينا رزيق اللي باش نتهلا في وليداتي، باش نبرعهم، باش نفتحهم، باش داكشي اللي كيتمناو نشريه ليهم ونكسيهم ونربطهم ويكونوا مزيانين. وربي الحبيبي اللي عطاني رزيق اكيد غادي نتهلا في وليداتي، وماشي غير وليداتي، بزاف الناس اللي غنتهلا فيهم ان شاء الله باذن الله. والوالدة ديالي ما ننساهاش حتى هي مسكينه اللي حتى هي ضربات واحد التماره وواحد العذاب من نهار حلات عينيها وهي في واحد التماره وفي واحد العذاب اللي كثر من ما كتصوروا. الانسان باش يكون ساكن في العروبية راه صعيب بزاف، باش تكوني امراة بدويه ماشي سهلة. ولكن الحمد لله على كل حال. تكرفصات علينا لا الوالدة ولا الوالد مساكن. الوالد مسكين بقى كيتكرفص حتى الدم الامانة امنته، الله يرحمه ويوسع عليه، وكنتمنى له جنة الفردوس الاعلى ان شاء الله يا ربي، هو وجميع اموات المسلمين. والوالدة ديالي كنتمنى ربي الحبيب يعطينا رزيق اللي باش غادي نقوم بها، اللي باش غادي نهزها، اللي باش غادي نفطحها ونرد لها ولو شوية من داكشي اللي دارت معنا مسكينه، ونقدر ندير لها حتى العملية على عينيها اللي ما كتشوفش. علاش لا، ربي كبير ورحمته واسعة، الا سهل عليا ربي نقدر ندير لها العملية، نقدر ندوز ليها حتى هي مسكينه ديما مريضه. كنطلب الله سبحانه وتعالى وكنطلب المتتبعين يعطيوني يشجعوني غير في القناة، وان شاء الله الايام غادي تكون احلى وبجهد الله سبحانه وتعالى. وصافي بسلامه عليكم خواتاتي الغاليات، تهلاو في راسكم، ما تنساوش اللايكات وال partage مع الحباب والاصدقاء، في وجه اختكم حسنيه وفي وجه الوليدات وفي وجه السي حميد وفي وجه الوالدة ديالي مسكينه. راكم كتسببوا في واحد الاجر اللي كبير، راكم كديروا واحد الاجر كبير الا شاهدتوا القناة ديال حسنيه فلوغ ولا قناة حسنيه حميد. كنقول لكم بسلامه عليكم اخواتاتي، والله يحفظكم ليا كاملين.